مين حبيبي انا؟ رد علي وقولي، من حبيبي انا؟ رد علي وقولي، من حبيبي انا؟ رد علي وقولي. انت شو وقفي وقفي وقفي، ما عم تعرفي تغني، ما عم تعرفي تغني. صوتك حلو وعندك الخامة بس ما عم تعرفي تغني. هي الغنية بدك تعملي فيها اعراب. شو يعني اعراب؟ اعراب بدك ترجرجي صوتك، بدك ترجرجيه انت، افرضي العالم اللي ورا شلون بدهم يسمعوكي؟ بده يكون في صوت عالي، شبكي. شوفي انا شلون بغني، بعطي الصوت من مصاريني، بنكته نكت. يلا قول لنشوف نكت. تكرم عينك امي، شو نفس الغنية حغني لك، يلا معي على نفس العدة. يلا يلا، 1 2 3 تي. من حبيبي انا رد علي وقولي، من حبيبي انا رد علي وقولي، اعلى. من حبيبي انا رد علي وقولي. تقبرني، لا تزعل مني ولا تعصب علي، يعني انت صوتك حلو بس مو زيادة. يا ريتك سافيتيني 50 شحاطة بنص خلقتي ولا حكي هالحكي، لأنه كل اللي عم يغنوا صوتهم مو أحسن من صوتي، كلهم عم يركبوا هذا الجهاز كوريزال اللي بظبط الصوت كلياتهم، وأنا بكره بركب واحد وعم ندرب صوتي. وين أمي بتشهد شهادة الحق؟ أمي صوتي حلو ولا مو حلو؟ لك ابني صوتك عم يجرد جرش مثل الهي على البلاط، بس رح اقول لك ما أكثر من هيك. شو هي طنبو؟ ايه. إيه شو ساوي بحالي يعني؟ اخذ سكر نبات كثير تقبرني، كوب طول سكر نبات الصبح وعشية والظهر والمغرب قبل النوم، وينها؟ بتلاقي حالك تغيرت وصار صوتك حلو. لك إذا الله ما أعطيك صوت، بالزود بدك تساوي صوت؟